الدرس ده هنشرح فيه معادلة حصرية في اكسل. يعني ايه حصرية؟ يعني هي المعادلة ديت مش مشروحة في حتة، يعني محدش شرحها ولا تطرق لها، سواء كانت المحاضرات الأجنبية أو المصرية أو غيره يعني. وايه هي بقى قصتها؟ ازاي انا اتعامل برينج بتاع جدول ده، عامل له رينج مسميه دي اندرسكور 1، بقارنه بخلية. معناها ايه دي؟ بقارنه بخلية، هيقارن ايه بايه؟ طبعا ده اري، وطبعا شرحنا القصة، بس برضك ده لا يكفي ان انا اقول ان ده اري، لازم افهم ايه اللي بيحصل. يعني ما بسأل سؤال عن رينج كامل، يعني هو جدول كل خلايا الجدول بخلية واحدة، اعمل بيهم فلتر بالطريقة دي، وكمان استخدم دالة رو مع الرينج ده، استخدم دالة رو مع الرينج. معناها ايه؟ وده كان سببه ان احنا بنشرح معادلة في ملف 71، دي جزء في المعادلة في الملف 71 اللي هو ده. انت لو رجعت في البلاي ليست بتاعت الموجودة على اليوتيوب هتلاقي المعادلة انا كاتبها لك في الملف اهي. دي المعادلة، وده كشف مبيعات شهر معين لكل العملاء بترحيل بيانات عميل محدد بمعادلة واحدة. المعادلة اللي هي دي فيها جزء من اول if statement دي اندرسكور 1 بتساوي كذا ورو، ودي اندرسكور 1 وناقص كذا، الجزء ده وحتى الحتة دي. فازاي الجزء ده شغلنا في الملف رقم 73 هو بنشرح الكلام ده. ايه هو الكلام ده؟ ان هنا عندي المعادلة دي تشمل جدول بقارنه بخلية، واذا اتحقق الشرط برجع رو لجدول ناقص 2، وبعدين الكي اللي هي اللي بعمل بيها سمول دي هي عبارة عن رو، يعني بتعامل مع رو ورو هنا، بس رو هنا الخلية، وهنا رو يعني لرينج كبير، وهنا بسأل رينج مع خلية. ايه القصة دي؟ ده اللي هنشرحه في الملف ده، تابع معانا الشرح. في المثال ده اللي هو كان الملف رقم 71 كشف مبيعات شهر ابريل، وكان في تيب اسمها تيست وتيست 2. تيست 2 طبعا دي كنا بننقل الجدول وبفلتر على اسم العميل يجي لي بمعادلة واحدة بس، اللي هي دي اللي انا مجهزها لك، موجودة اهي المعادلة اهي. فكان في حاجات غريبة في المعادلة، وانا قلت يا ريت تحاول تفهمها. ففي بعض الناس سألوا عايزين توضيح، ازاي الدي 1 دي هي رينج، ازاي اقارن رينج بخلية؟ ازاي اقارن رينج بخلية في الاف ستيتمنت؟ دي نقطة. النقطة التانية، ازاي اجيب رو لرينج، لان دي 1 دي رينج. وهو دولت الحتتين المهمين، اقارن رينج بخلية واحدة بسيل، وهنا اعمل رول لرينج هيطلع ايه. فقلنا نوضح الكلام ده في ملف. فاول حاجة انا جيت في الملف اللي اسمه تيست ده، وقلت ان انا عندي، عشان اوضح موضوع الرينج، عندي رينج اسمه دي 1. دي 1 ده هو الجدول من اول هنا لحد هنا، وعندي رينج اسمه دي 2. ده كل ده عشان اوضح دي 2 بادئ من العمود التاني لحد هنا، بس ما جبتش كله يعني. وعندي رينج اسمه دي 3 بادئ من العمود التالت، وعندي رينج اسمه دي 4 بادئ من العمود الرابع اللي هو الدي، الحبة دول. فلو انا جيت هنا وقلت له، كتبت له معادلة دي الرينج الاولاني اللي هو الكبير ده، ودوست على شيفت كنترول انتر، مش هيحصل حاجة طبعا. هو كتب هنا شيفت كنترول انتر واسحب، فقال لي كانوت تشينج. طبعا همسح الكلام ده، همسحه، انا عامل معادلة يعني، بس انا عشان هو مش هينفع يكتب لانها اري، فهنا عشان انا امسح المعادلة دي كده واكتبها تاني بايديا، هقوله هعلم المجموعة دي كده لانها اري، وهكتب بتساوي دي 1 معادلة دي 1 يعني خلية كاتب فيها رينج بس اري، وادوس كنترول شيفت انتر. فجاب لي ايه؟ جاب لي العمود الاول ده، بقى العمود الاول في دي 1 اللي هو ده. لو انا سحبت لتحت طبعا، بس طبعا انا كان لازم اختارهم كلهم، لو سحبت دلوقتي مش هيعمل حاجة، هيخرف يعني.
هتبقى نتائج ملهاش علاقة بالايه باللي احنا بنعمله يعني. لكن هو بيجيب لي العمود الاول. طب انا عشان اكد المعلومة دي واثبت المعلومة دي، فانا عندي دي 2 اللي هو بادئ من العمود التاني. فكتبت همسح بردك ده وهعمل معادلة هنا، هعلم المجموعة دي بردك لان ده array، واجي هنا اقول له بيساوي دي 2 وكنترول شيفت انتر، فجاب لي التواريخ اللي هي العمود التاني. يبقى هو بيجيب ايه 20 ابريل 5 ابريل كله ورا بعضيه. من الاخر هو بيجيب، اما اكتب له كده بيجيب لي، وانا طالما حسب انا بعمل سيلكت العمود واحد، فهو هيجيب لي طالما هو ده بدأ دي 2 بدأ من العمود التاني ده، فهيجيب لي طب دي 3 بادئ من العمود التالت. فبالتالي لما عملت نفس الموضوع وعلمت ودوست على المعادلة جاب لي العمود التالت بيبدأ من الأول. ودي 4 بادئ من العمود الرابع، فلما علمت بردك ودوست بنفس المعادلة اهي قدام دي 4 ودوست شفت دول بس كده للعلم. طب عشان نشوف بس الفكرة ان هو بيجيب العمود الأول، طالما انا ما حددتلوش غير كده ومحدد عمود واحد فبيجيب لي العمود الأول. طب انا لو حددت له عمودين كده اهو وكتبت له بيساوي دي واحد، دي اندرسكور واحد اللي هو كله بادئ من الاول خالص، واقول له شيفت شيفت كنترول شيفت انتر، هيجيب لي العمودين. بس طبعا الفورماتنج دي يبقى انا لما احدد عمودين هيجيب لي العمودين، 3 اعمده هيجيب لي الجدول كله، هيجيب لي من خليه واحده، بس لازم اكون محدد بالشكل ده. الفورماتنج بتاع التاريخ ده هغيره بس مش اكتر، هخليه شورت ديت. طب لو انا معلم سطر ايا كان واقف في اي حته وقلت له بردك شيفت بيساوي دي 1 اللي هو بادئ من الاول يعني، بردك شيفت كنترول انتر، هيجيب لي السطر كله لحد ما انا واقف يعني لحد 22/10. ما جابش دي لان ما جابوش واحد، وده التاريخ طبعا بس بالفورمات الايه اللي هي مش بفورمات جابه كده. انا اقدر اعيد فورمات الجزء ده يعني تاني، اخليه شورت ديت. يبقى انا لو واقف على سطر وعملت الفورمولا دي اللي هي المعادلة البسيطة على الرينج دي، فاقدر اتعامل معاه. لو واقف اخترت السطر بردك اهو، ده سطر تاني بردك نفس الفورمولا، اخترت الجدول كله وكتبت الفورمولا دي هنا، هيجيب لي دي -1 بنفس الايه، ويجيب لي الجدول. يبقى حاجة جديدة دي يعني، حاجة جديدة عشان علاقتها بالاري، عشان علاقتها بالايه بالاري. يبقى دي اول مجموعة ان انا استخدم دي اندرسكور 1 اللي هي الرينج الاولاني والرينج التاني والرينج اللي انا وريتهم لكم دول، عشان اوريكم الفكرة هنا ماشية ازاي. يبقى دي اول حاجة. الحاجة التانية بالمثل بقى، بالمثل انا كان عندي برضك في المعادلة حاجة اسمها رو اوف دي 1. برضك ازاي يبقى رو لرينج كبير لجدول، يعني ازاي يبقى رو لرينج كبير لجدول. لو خدت المعادلة دي كده وبرضك ده اري، ده اري، لو انا وقفت في خلية واحدة وعملت كده رو اوف دي 1 وانا واقف في خلية واحدة، هيطلع ايه؟ هيطلع 3 دي ليه؟ لان في سطرين هو جاب لي الرو لأول خلية في الجدول، أول خلية دي في سطر 3، عشان كده بنطرح ناقص ايه؟ ناقص 2 يعني اكتب هنا ناقص 2 وادوس شيفت كنترول انتر فهيجيب لي 1. بس لو سحبت مش هيعمل اي حاجة، لان انا لازم اكون يعني هو جاب لي كده الرو بتاع الخلية اول خلية في الجدول، بس انا لازم كنت اعمل ايه؟ لازم انا هاخد على المعادلة دي كده زي ما هي كده كوبي اللي انا مستخدمها وامسح دول واعلم مجموعة زي دي كده واجي هنا اعمل لها بيست. المعادلة دي هي نفس الفكرة، كنترول شيفت انتر، جاب لي ايه؟ جاب لي رقم الصف بتاع العمود الاولاني كله، بتاع رقم الصف مش المسلسل ده، مش المسلسل.
طب تتخيل لو انا كنت معلم صفين كان هيعمل ايه؟ همسح كده برضك، انا معلم ناسخ، لو معلم سطرين هيجيب ايه؟ همسح الكلام ده. لو معلم صفين او ثلاثة او اربعة وكتبت المعادلة وشفت كنترول انتر، هيجيب نفس الارقام دي، لان هو بيجيب رقم سطر، بيجيب رقم سطر الارقام، السطر العمود الاول، ارقام السطر العمود الثاني، ارقام السطور الصفوف يعني للعمود الثالث، ارقام الصفوف للعمود الرابع، هي واحدة، ارقامهم هي واحدة، عشان انا كاتب رو، انا كاتب رو. طب لو كاتب كولوم، مع اني ما استخدمناش كولوم بس نستخدمها نجربها يعني، لو انا مخلي المعادلة دي كولوم، وبرضك انا واقف في المكان ده وشيفت كنترول انتر، الكولوم ما كانش فيه داعي ان انا اطرح ناقص واحد، ليه ناقص اتنين؟ لان اول كولوم هو اول كولوم، فعادي جدا همسح بس ناقص اتنين دي وشيفت كنترول انتر، فهيجيب لي ده الكولوم الاولاني وده الكولوم التاني وده الكولوم التالت وده الكولوم الرابع، رقم الكولوم، يبقى الكولوم هيجيب لي رقم الكولوم. فلمين؟ لرينج عبارة عن جدول. طبعا احنا كنا لما بنيجي خدنا كولوم وخدنا رو، ما خدناهمش بنتعامل مع جدول، احنا خدناهم بنتعامل مع خلية او رينج، سطر بيتحرك، واحد ثابت واحد متحرك. لو رجعت للملفات اللي قبل دي، على الملفات اللي في حدود الثلاث اربع ملفات فاتوا يعني، فاحنا خدنا كده كولوم، وخدنا ازاي نجيب الكولوم بتاعة الخلايا، عدد حسب الخلايا اللي هحددها، وازاي نجيب الروز بتاعة عدد الخلايا اللي هحددها، ليه جدول مرة واحدة، مرة واحدة. وازاي اجيب بقى من هنا برو كولوم، بجيب القيم الرو، قيم وقيم الاعمده، لكن لما بكتب الحاجه نفسها الرينج نفسه بيساوي، واعمل واحدد يجيب لي اللي جوه الجدول، ينقله لي هنا في المكان ده، ينقله لي هنا في المكان ده. طب يا ترى المعادله دي معناها ايه؟ معناها اف دي 1 بتساوي، اللي انا قلت لك بقى ازاي بقارن باف ستيتمنت خليه اسمها دي وجدول كبير اسمه دي 1 بخليه واحده. اول ما اشوف حاجه زي كده، حاجات مش متناسقه، يبقى ده كانها مثبت انا دي، وبعدين النتيجه هي بردك اري، يعني هنا ده اري وده اري، لان ده عدد من الخلايا، حسب انا هسلكت ايه. ده الجدول كله، وبيبدا الجدول من اوله، بيبدا الجدول من اوله. يعمل ايه بقى؟ هيقارن الخليه دي، الجدول كله بالخليه، هيمر على حاجه حاجه، هل هو بيساوي الخليه دي ولا لا؟ اذا كان بيساوي الخليه دي هيرجع لي رقمها، رقم سطرها ناقص اتنين، عشان في سطرين فوق هنا انا سايبهم بس مش اكتر. بقى الموضوع مفهوم جدا كده. تعال ناخدهم ونجربهم. بعد ما فهمنا الموضوع البسيط ده، انا هعلم كل المنطقة دي، اكتر منطقة اقدر اعلمها يعني اهي، وهاجي في الخلية دي اللي هي الخلية المتعلمة دي واعمل كده. هشوف بقى هو يقصد ايه، عامل لي ايه دلوقتي. هو طبعا انا اما اقف كده، دي الخلية اللي اسمها سعيد، دي 1 هو كل صاحبنا ده، بيقول له رو اوف دي 1 اللي هو كل المنطقة دي ناقص اتنين، وادوس على كنترول شيفت انتر. حصل ايه؟ كل اللي عمله في حاجات طلع فيها ايرور، اللي هي الايرور البعيدة دي ما استوعبش، مش مشكلة بالنسبة لنا يعني. انا بالنسبة لي الخلايا اللي فيها سعيد اللي هي في السطر الاولاني كتب لي رقم سطرها، والتانية دي اللي فيها 8 سعيد، ده اللي هو في سعيد واحد ده في السطر 8، وسعيد تاني سعيد في السطر 15 فين 15 اهو. ما عنديش تاني سعيد تاني، لو انا طبعا مش مختار فخلاص جاب لي دول، بس انا عايز دول اللي انا بدور عليهم يتشفتوا ويبقوا ورا بعض، هضطر استخدم سمول وبردك اري شيفت كنترول انتر. تعالى نعمل الموضوع ده. ايه بقى المعادلة دي؟ سمول اف، بردك خدنا المعادلة دي حطيناها جوه، سمول، بس سمول محتاجة ايه؟ يعني الجزء الاولاني اذا كان كده بيكتب لي رقم الرو بتاع سعيد ده، اذا ما كانش
بيحط مسافة. طب في سمول هنا بيعمل ايه بقى؟ طبعا ده خلاص احنا شرحنا دي. سمول بياخد دي النتيجة اللي هو طلعها اللي هي رقم الرو اللي فيه سعيد، بس هيعمل ترتيب ليهم حسب الروز دي، ترتيب الروز. الرو سي 1 دي يعني هي هتبقى سي 2 سي 3 وهو نازل، لان ده لوب بردك. فهناخدها كده المعادلة دي كده ونطبقها. هنا بقى المعادلة مش هينفع ان انا اسحبها في الاتجاهين حسب لازم اسلكت روز كده، يعني كولوم واحد. ليه؟ لان دي سي 1 هتبقى سي 2 هتبقى سي 3 هتبقى سي 4. ما عنديش انا دي عشان اسلكت المنطقتين. فدي اللي هنا دي هتكيف نفسها على الاتجاه اللي هيحكمنا ده، صاحبنا ده اللي هو السي 1 ده. فلما اسحب كده خلاص كده انا ايه، جبت الصفوف اللي فيها سعيد ورتبتها كده بالطريقة دي. خلص، طلعتها سمول، قامت بالدور ده. قبل المثال اللي قبل ده كنا بنتعامل مع الجدول كله، فمكرر لي انا ما كنتش محتاج جدول كله، لان انا في الاخر بحتاج صفوف. كنت محتاج صفوف، مش محتاج دي خالص. قبل كده اما كنت بتكلم عن دي كنت بتكلم عن دي عموما، لكن طالما حكمت المعادلة بالرقم ده سي، لان سي ده هو هيتحول في الاتجاه ده، انما مش هيتغير ده رو في الاخر، ده رو رقم رو. فخلاص انا مش هقدر ان انا اروح في اتجاه تاني كده، هيجيب لي نفس النتائج. انا لو سحبته كده تاني هيجيب لي نفس النتائج نفس الايه النتائج. ليه؟ لان في سي 1 هنا، سي 1 دي هي اللي عامله المشكله، ان انا محكوم بعدد معين، وانا في الاخر عايز اجيب الرو ده، فهي محتاجه تركيز يعني. فاصبح كده ان انا عندي المعادله دي كده بتجيب لي الارقام مترتبه بتاعه الصف اللي فيه الكلمه اللي انا عامل عليها الكونديشن اللي هي كلمه سعيد دي. والمعادله بقى بتاعه ماتش بتاعتنا اللي هي موجوده التانية دي بتجيب رقم العمود. خلاص يبقى انا عندي ده رقم الصف اللي انا عايزه، اللي انا عايز اعمل فلتر عليه الجزء ده، وده رقم العمود. عموما بقى عندي رقم صف ورقم عمود. طول ما في رقم صف عندي وفي رقم عمود هقدر اوصل لنتائج رقم صف ورقم عمود. هجيب بقى نتائج الجدول كلها باندكس ودي 1، لان اندكس بديله الجدول وبعدين محتاج ده رقم الصف اللي انا عايزه وده رقم العمود اللي انا عايزه. كده المعادله بقت واضحه، وعرفنا ليه بنستخدم دي، ويعني معنى دي اندرسكور 1 اللي هو وازاي اما بستخدمها برو بيعمل ايه، واديت مثال عليها. وهنا المقارنه دي معناها ايه، ان هو هيمشي بالترتيب حسب. لكن في المعادله دي بقى اللي هيحكمني ان انا ماشي في صفوف. ليه؟ لان كتبت رو الكي بتاعت السمول هي رو اوف سي 1. ده كلام مركب طبعا، اللي مش فاهم رو سمول شغاله ازاي واف شغاله ازاي ورو شغاله ازاي، وكمان بالحته بتاعت رو دي اندرسكور 1 اللي هي رو بتاع الجدول هيفهم الكلام ده ازاي. خلاص الباقي ده اللي كله سهل، لكن هي دي الحته اللي هي المهمه في الجدول كله، ومش سمول المهمه من اول اف ستيتمنت دي لحد هنا. وهي بس حته رو هنا حكمتني ان انا، عشان هنا انا كان الهدف من القصه دي ان انا اجيب روز مترتبه فوق بعضها معمولها ازاحه زي ما فهمنا في امر سمول بيعمل ايه. فسمول هي اللي جابت لي القصه دي. شكرا سلام. ما ده ملف فيه معادلات حصريه محدش هيشرحه ابدا، مش موجود اصلا على النت، دور عليه كده. شكرا سلام.